ها. Accepter. ماشي accepter، راك تريفيزي في الجولة. السيناريو. انا عرفته او عيط له الصباح، عيط له. انا نلعب مع بوتين صاحبي، انا نلعب مع بوتين صاحبي. ما بغاش يرفد عليه. اي ما يرفدش عليك. خاوتي عطونا ال double، ما تعطوهلوش هو، عطوه لي انا ال double. ما يسقسيك هو باش ما رفدش عليا. لا ال double عطوه لي انا يا خاوتي. راه عارف mais ما رفدش عليا، راه عارف روحو شنو داير. اي راه داير لي mute، اي راكم تسمعوا فيا ولا راه داير لي mute؟ انا نسمعوا فيك. المهم انا ما نسامحوش، وكارولين قالتو ما نسامحكش، قالتو انت يا خداع، قالتو ما عندكش الكلمة، وقالتو ما نسامحكش ومساوي. انا نسمع فيها، انا نسمع فيها. يا ولا ابراهيم داير لها mute، ابراهيم ما راه داير لي mute عبد الحرام. الجماعة راهم يخبروا فيا، قالوا لي راه داير لك mute. صح ثاني ما تسمع في حمزة. حمزة بصح ابراهيم داير لها mute. حمزة عند ابراهيم، ابراهيم ما يسمعش حمزة شنو يقول. ابراهيم ما يسمعوش والاخرين ما يسمعوش. ابراهيم ما تسمع فينا؟ هو المشاهدين تاعو ما يسمعونيش. راك داير له mute علاه؟ سايق لحتها له. راك خايف منه؟ هضر معاه، هضر معاه. البارح دار فتنة بيني وبينك، كل يوم يدير فتنة بيني وبين سليم. سليم نقول لك صراحة، سليم نهضرها في وجهك دروك صراحة، نقول لك كاع شكون اللي دار الخلاط، نهضرها في وجهك سليم. لو غير كنت حاضر معنا صاحبي، ها ولا اللي دار الخلاط. شكون؟ ابراهيم بلينك. نقول لك ها ولا اللي دار الخلاط. بلينك. لا ماشي بلينك. او شكون؟ ها حمزة هو اللي دار الخلاط وبغى يدمر علينا كارولين ولا في وجهك. او كارولين كنت خلعت فيها وقوت لها القلوبه ملي طلعت. لا انا ما قويت لها والو، هو اللي قاعد يقوي لها في القلوبه بالعاني، ولا يقول لها تزوجي به، ولا يقول لها السحري ودي عندك للدار وديري لها السحور. حمزة قابله مع كارولين. جيب كارولين. هو تعرف شنو قال؟ قال الراجل كارولين، قال له اسحاق وتوم وجيري راني طالب يد مرتكم للحلال. واه capture كاع ما قلتهاش يكذب. Capture ال capture راه 50 ورده خوتي، 50 ورده، 50 ورده، 4 وردات خوتي، 4 وردات. اسمع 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 اسمع، راك تسمع فيا ولا مش تسمع فيا؟ انا ما نسامحكش وكارولين ما تسامحكش. صاحبي انا ما تخلعنيش بالشوفه تاعك، ما تخلعنيش بنواظرك، ما تخلعنيش اللي خلعوك، ما تخلعنيش اللي صرفوك. ان شاء الله يجي واحد يلعب بيك ويلعب بيك ويلعب لك بصوالحك، وروح شوف اللي خلعوك. ارجع خلينا ارجع خلينا منه. توريلاش؟ اي روح شوفنا، اي روح شوف اللي خلعوك واللي دخلوك بلاطاي وكبروا بيك وداروا لك الخلايع وشافوا فيك شوفه ماشي مليحة، وانت يا صاحبي ça va comme ça غادي ندخلوا فيك دخله تخلي روحك. روح شوف روحك ولي. حمزة غار منك دار كوبا كيما تاعك. ما خرجتش كاع عليها، راه يبهدل راسو رجع كيما الحبة تاع البصل. روح شوف صاحبي روح. هذيك قال لك درت كوبا كيما تاعي غرت مني. يا وداير الخطين راسو كيما الحبة تاع البصل. بلوكاك عنده الاخر تاعو يبلوكي. خاوتي بعثوا لنا 7، بعثوا لنا 7. Ça va comme ça ابراهيم بالله، ça va comme ça. بعثوا لنا 7. Chou-fleur، chou-fleur بالبيض. والله ما تعشيت. شنو اليوم في المراح؟ والله راني جيعان ما تعشيتش. حمزة وانت روح لتولوز. غدوة نروح عند بوتين صاحبي. يا مرحبا خويا، روح. راه معمر فريقو. والله لا معمر درت اليوم. قلت ثم نعمرو هزيد. كاع ما كتبوا لي بوتين راه يبكي، كاع ما كتبوا لي بوتين راه يبكي. بكاه ود الحرام ما بغاش يركبها لي. لا ما تبكيش بوتين، ما تبكيش، تاك عارفوا باللي الشيطان ذاك اللي موصيتك عليه بوتين، قلت لك ذا الشيطان مش تاع خير. لما داير فيك مرة جايب عليك بوتين، هذيك لا يقولون مرة جايب عليك. يطلب في الورد، تبي تموت هو يطلب لك في الورد. اسمع راه عاير فيك، اسمع راه الشيطان فيه قدامك. غلبتو، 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 غلبتو. نوض نوض دير les pompes، نوض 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 دير les pompes، نوض نوض. يا ربحك، ايه ربحك، وشيطان عليك بوتين وراك ساكت نقلب الطابله. حبيب خليه غير بشوية، حبيب خليه غير بشوية دبر راسو. اي c'est normal يدير les pompes، غلبتو، بعثوا لا لي لا سبعة. يشارجي، ارجع يتشارج، ارجع يتشارج. Non بعثوا لي سبعة وزوج حوتات ولا ثلاث حوتات مالك. والله ما يديروا كيتمان اليوم. Non خويا يدير les pompes سبعة وثلاثة حوتات. كرود. Non يدير les pompes صاحبي. مادام بليك يدمر زكروت jamais يكمل. هضر وانا ندبر راسي. حمزة والله انا ما يشتاق نقابله، على بالك ما يشتاق نشوف وجهه. دوك نقعدوا في ال privé، داك بوتين يجمعوا في ال privé، شي تقابل وجه الشر ولا هذا وجه الشر هذا. شاشرة ديروا لنا كيتمان شاشرة. شي تقابل هذا النحس هذا، تقابل النحوسه ولا دركت وجه الشر ما يربحش. راسكم غير سنانك اللي راه مضلي تكمل في الزطله والدار حرام. روح هضر معايا. اسمع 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 نهضر معاك. انت نمس انت. هي نوض دير les pompes، استقعد استقعد. ما ندير لا les pompes لا والو، ما ندير والو. نوض نوض ربحناك، نوض دير les pompes، نوض ربحناك. والله ما ندير les pompes، ما نديرهمش. استقعد. اخ من قلبك بوتي كودير les pompes تسمح له. اخ من قلبك نهضر معاك. بوتي تسمح له، تسمح له كون يديرهم. لا لا جا تشوف بالسيف عليه يديرهم كيه. يا والله ما نديرهم، خلينا. اخ من قلبك ابراهيم، اخ من قلبك يلعب عليك بوتين. ما ديرش les pompes ابراهيم. بوتين الله يتعب، والله ما يزيد يدور بك. شاهين اللي زعف منك والله ما يزيد يسمع بك. ابراهيم دير ولا نزعف؟ حمزة. ابراهيم كاع من ابراهيم كاع من الصغر مسكين ما شافوش، ملي زاد هو كبير كيماك مازال في نفس الصورة، زاد 24 سنة فيكسي. حمزة يدير ولا ما يدير؟ يدير les pompes. ندير واحدة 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 في خاطر بوتين. نوض دير les pompes، نوض. يدير غير واحدة، غير واحدة بوتين. ثلاثة، لا دير ثلاثة، غير ثلاثة، غير ثلاثة. هيا روح دير ثلاثة، نوض. يلا. ثلاثة. غير ثلاثة، ما تخليش يطلع. دير ربي يخلينا كي ثلاثة. صح، شحال تقدر دير؟ شحال تقدر دير؟ دير ربي يخلينا. صح، تقدر دير واحدة، واحدة، واحدة ديرها بوتين وصاي، نوض. ها نوض، نوض، ما تخليش يطلع. عندها ربي. ثلاثة، نحسب له ثلاثة. قارع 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 باش يشوفك او قارع. سيقولوا لك هذو على جال من ابراهيم، على جال حمزة ولا بوتين؟ هذو على جال من؟ على جال بوتين. على جال من؟ بوتين. ايا هود هود هود. ايا دير غير جوج ولا وحده ولا ايا الدور هاك، هود عندي، هود عندي هاك. انا ما نعرفش هاك. صح دير، المهم دير les pompes. ذاك قبر المنسي بالحرم، يقول قبر المنسي. ايوا راسي راسي ضل باش نضحك هذيك. شحال دار 100؟ هي 4 وردات خوتي، 4 وردات غادي نقرعك. دار 9، دار 9. خاف خاف مني، دار مخوف. يقول البقرة كيف يوقف. 4 وردات خوتي، 4 وردات، 4 وردات. اي هذا بنادم كي تقول له بقرة، كيف تقول له la taille تاع بقرة حمزة؟ لا لا حمزة، حمزة عندك la taille تاع، عندك la taille تاع برارج. ابراهيم اسمح لي خويا، انا يا ابراهيم زكروت صاحبي ويبغيني، انا les pompes دارهم في وجهي، انا يقادرني ابراهيم. بصح انت كون جيت راجل ما تقولوش انت بقرة، كلمة بقرة ما يقولوهاش رجاله. انت والله ماك راجل حمزة. هو قال لي بقرة دروك. راك تشوف فيه. انا ماشي بقرة. راك تشكي لي انا. عليك تقول لي بقرة علاه؟ نزله. كي تقول لها بقرة تقول لي بقرة انايا. عليك تقول لي بقرة، على بالك باللي قادر الشعب دروك يقلع لك على الكلمة هذيك تقول لي بقرة؟ يا وانت قلع له كي الشعب. انا كون يقول لي بقرة نخرج له portable. غادي على بالك انا تعرفني كي داير 45 ولاية لمها عليك. صايب بديت توصل في حاجة 450 ولاية لمها عليك. نوري لك انا شنو نسوى شنو ما نسواش. لا تقول له هذا بقرة نتاعك حاسب غير 450 بقرة انايا حاسب غير روحو قول رجال. تقول لي بقرة. مالك ابراهيم هضر معاه. بقرة يا بقرة تسمى كي تقول لها بقرة كاع تعاير فيهم خوه بقرة ودارهم بقرات. مالك عايرنا كاع طيح لنا تقولنا احنا بقر. صحيح. اللي عايرنا احنا بقر. انت في بلاصتك تحفر القبر. زيد سمع حالك. زيد صاحبي زيده. قالها وجه قولها لك باش نقولها لك انايا. زيد الشعر. ماشي بقر سي محمد. قلع علينا غادي كيما على حرام يا اخويا العزيز. حمزة على من راك؟ J'ai pas compris حبيبي. حمزة والله ابراهيم بغى عليك قسما بالله يا حمزة. والله تبي ما تخرج من الدار وانا عارفه وعندها النفوذ وعندها احبابه وعندها اصحابه. هضر مع زكروت. شكون بقرة؟ شكون على من؟ هو راه عليك حتى حنا خاطينا. انا ماشي بقرة مازال عاود. انا شيخ عليك و artiste عليك وفنان عليك. انت فنان نقولها لك. انا عندي النفوذ، انا والله نبغي عليك والله ما تخرج من الدار. والله نبغي عليك. انت فنان. وانا فنان عليك، انا artiste عليك، واه انا الشيخ عليك. فنان انت؟ اش فنان انت؟ فنان عليك، انا artiste عليك. باش تقول لي تا بقرة لحقت لك انت دروك تقول لي تا بقرة. زيد حمزة زيد. وصلت المسقيت. انا تخلعني كي تقول لي انا فنان. واه فنان عليك، انا الشيخ عليك مالك. انا شك حاسب روحك، حاسب روحك انت راك خالد التيك توك ولا انت شك حاسب روحك. اخسي خوتي لك سكت. انت هي فنان. انا فنان عليك، واه انا artiste عليك مالك. حاسب روحك. حاسب روحك ظل ما واش دير انت فنان؟ انت تغني ولا شدير فنان؟ وانا فنان عليك، وانا artiste عليك. انا عندي مشيخه عليك. زين. واش دير انت؟ انا مشيخه اللي جمعت معاك ديال انت وين يبانو نتايا؟ وين يبانو نتايا اللي جمعت معاهم انايا؟ شكون هما هذا المشيخه؟ وشكون هما؟ ما نقولكش شكون هما انايا. الله يحفظكم خوتي. ربحناه. شي جمعت معاك شي حافظ دزايرك بغيت تاكلني. شي يدير ربحناه. قول لي يدير اي حمزة. قول لي يدير. قلت لي صاحبي غدوه نجي ندير رقب عليك نديك للطبيب. يا الله يحفظك خويا. لا اقعد في قولك. اقعد في قولك صاحبي. ما تروحش عند بوتين. روح اقعد في قولك، روح نقش الكاليتوس عند داركم. حمزة روح عند بوتين. الحكم قول لي يدير كيما البكرة. الحكم فيكم لافاش. والله عطش. قال لك قول له يدير كيما البقرة. الحكم ربحناه حمزة، حكم عليه. يقطر عليك حمزة. هيا انا نحكم عليك. هيا اسمع، انا نحكم عليك. اسمع، انا نحكم عليك دير مو خوتي راني ما مو انا بقرة. يو شو قال له؟ شو قالوا؟ انا برقد. انا كوني لوحدي الا خاصني كيما هكا نخرج لها portable. انا بقرة. ابراهيم. يا حمار. يا بقرة. يا حمار. انا غلبتك. يا حمار. انا غلبتك. يا حبيبي. تحمار تحمار. سليم سليم، تراك مدرك وجهك، هذه شافها راه جاية في الطريق على بالك. لا في خاطره يديرها، في خاطره يديرها. كما هذا مكان تحمار وصاي. هذيك dédicace تاع الالمان وقيلا. انا كنت نقول سعر يزعقوا عليه بصح رخيص. جايح جايح حمار جايح، ما تسواش. يوم ماشي راجل رخيص. يخاف مني يا الحبيب، غدوه يطلب مني السماح. بدلوا الحكم، بدلوا لا غير هو اللي يقدر اللي ترضى على الانسان الحمار. تحكمشي تحكمش على روحك الحمار. شقاله الحمار. انا jamais شفت حيوان كيما انت، ما تفهم ما تستفهم. يوه شقالو حيوان. انت حيوان الحمار، انت حيوان. انت حيوان. غدوة قسما بالله العظيم إلا لميت عليك 45 ولاية والله إلا قلعوا لك، تحزن عليا ما إلا قلعوا لك، نولي لك لا تغسل بيا. أنا مشك حاسبني، أنا مشك حاسبني، أنا ماشي راجل. والله إلا قلعوا لك 45 ولاية قلعوا لك، نولي لك الحمار. عبدو ما نطيش نقول الله ينعلك. هودا إبراهيم هودا ولا نطفي ال live. راني نقول لك هودا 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 إبراهيم هودا، أنا نقول لك هودا هودا ابراهيم، ولا قلع الله ولا قلعته. والله ما تقلع، نقول لك والله الا قلعته ابراهيم. هو انا نقول لك قلعه قلعه ابراهيم. خايف منه، خايف منه ابراهيم، قلعه. راك خايف منه، خايف منه. زين تربح ابراهيم، راك خايف منه. ابراهيم قلعها قلعها. لا لا ما قلعها ابراهيم قلعها. لا لا قلعها ابراهيم قلعها. لا قلعها. خايف منه، خليه يرد على روحه كما هو راه يهدر. قلعها ابراهيم، رد على روحه. والله ما بغى يهود. اعطيه زينيتك ابراهيم قلعه. قلعه. لا هدر معاه، هدر معاه. قلعه زينيتك قلعه. شي راجل ابراهيم. قلعه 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 ابراهيم قلعه. يا لازم ابراهيم ابراهيم ارجع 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 صاحبي، ارجع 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 صاحبي ارجع. ابي تبغيني وتحشم مني وتقادرني، ارجع تشوف تقادرني انت يا صاحبي. تقول لي انا الحمار. ارجع صاحبي، صاحبي انت تقادرني. ارجع خليني نهضر. تعجبني مين تهضر معاه، قصح له قصح له ما تسكتش. ريح لي انايا. ابراهيم ابراهيم تمشي على روحك. ابراهيم كلم بوتين. ما بوتين. مالك منرفي كاع. هو انا كي راني منرفي، هو عاير فيا يقول لي بقرة. واش تسمعون؟ حمزة تبشيرات. حمزة لا تقولها بقرة خويا، لا يقول لي حيوان. صح بقرة مانيش ظالمو، صح بقرة مانيش ظالمو. ياه طيب شي راجل حمزة انت والله ما تحشم. ام وحشم منا حنا، ام وحشم منا حنا. روح انا ما نطيقش واحد يعايرني هكا نسكت تبريض. ندير روحه غدوه يطلب مني السماحة، يخاف مني يموت. انا ما عندكش المرضى كيما انت. كون عندك والله العظيم الا شحالتها معك 90 الحمار. خرج الله ينعم، خرج الله ينعم عدو الله. سمعته؟ قال لهم غدوه يطلب مني السماح، قال لهم يخاف مني يموت. والله كاع انا خاف منه. صارك خايف مشاك بغيت تهدر راك ساكت. تطلب منه السماح غدوه ما غاديش يطيح لنا ما تخافيش. تطلب منه السماح. حبس حبس خليه يشارجي يا حبيب، خليه تشوف، خليه يشارجي. شارجات لي براكي والو. ارجع جميل في زوجتي. هذيك ناظم ما عرفتش بيدير، هذيك ما عرفتش بيدير. ثاني ممكن يدير هذا وكيف راه عارف يصاحبنا، عارف يصاحبنا. بصح انا نرخص بيه قدامك، انت تضحك عليه. انا نضحك عليك كي نضحك مع صاحبي، انا نضحك على صاحبي ابراهيم. انا نبغيك ونموت عليك. ماشي بالك راه حشمك قدام الملأ، والله لا قدام الملأ. هو يقول لك بقرة ابراهيم. كان عام يحرك فيك، قال لهم هو اللي جاب هذيك المراة اللي طلعت معاه البارح، راه يقول لهم هو راه يدير كل شيء. شت حرقك والله لا كامل يبغوه. والسلام عليكم. انا يا والله العظيم لا عندي النفوذ، وغدوه ان شاء الله ال principal تاع مساليم والله العظيم الا جبدوك وين تكون، سواء في مارساي، سواء وين تجمع، سواء وين تجمع لداخل، سواء مع اصحابك، وعندي النفوذ. اقسم بالله العظيم الا داروا عليك تحريات. الله يقلع عليه الصحة وصحتي العزيزة. الا جبدوك وين تروح؟ والله العظيم الا جبدوك وين تروح، وقسما بالله الا داروا عليك التحريات. شوف افوار قولها. صح صاحبي، زيد عرفناها بكري. مرساوي حبيبي نموت عليك. قول هاك، انا عرفناها بكري. قول هاك، قول. على الاقل ترجعوا. على بالي والله. اللي قال لي مقلق من اللي تشوف افوار كي يطلق تحسب. والله ما راه يزعق، والله ما راه يزعق حمزة، راه من قلبه، والله ما راش من قلبه، قسما بالله ما راش من قلبه. راني نقول لك انا نفيق بصاحبي ابراهيم، ما راكش من قلبك، قول حق، قول حق. ما راني زعق. voilà. ريح لي تقول لي انت بغرة، تعايرني تقول لي انت بغل. والله ما يوفي، والله الا داروا عليك التحريات وغدوه principale تاع مصغالي ما يديروا يجبدوك وين تكون. ابراهيم قول له احنا كي نقولوا كلمة ما نوفوهاش، مازال ما يعرفني. مازال ما نعرفكش، مازال ما نعرفكش. غدوه مني يلاقوا لك في soit في مارسيل soit وين تجمع، ما تفهم روحك. حنا كي نقولوا كلمة ما نوفوهاش. الهضرة هضرناها بكري، غدوه نهضروا. والله حمزة، والله لا كيك شغل ما على باليش كحد قلبك مش تذكروت، ما على باليش عليه. يا قسما بالله يا ابراهيم تحزن عليا ما اللي راهي في الفراش، كون ما يتجبدوش قدام مسلسل المهودينه تحزن عليا ما الا قعدته. قسما بالله لا راني من قلبي نقعده. انا فاني عندي النبوض وعندي تحريات، بصح نقعده. واش رايك اللامبات فاتح تحريات؟ هذيك اللامبات فاتح علي هذيك، دعوت شو رايك فيه؟ لا نقصت لها. بصح خاف، خوفك، راه خايف، راه خايف ابراهيم. شنو؟ راه خايف، خليه يقول على روحه. انا تقال يا ابراهيم، انا ابراهيم تقال يا ابراهيم، شكاري تقال يا مالك. شنو قال لهم مالك؟ مالك سمعته؟ اسكت اسكت اسكت، غدوه ربي يجيب خبره. استغفر الله يا رب. فانت وش تهب الاشكاره، وش تهب الاشكاره حمزة؟ هو يوزن 9 كيلو البارح، قال كارولين يوزن 9 كيلو. حق 9 كيلو اللي قلت لهم يخليها في التواليت. والله ما اللي تموتي لا حفلوا لك بال marteau-piqueur يا حمزة. واش رايكم نفتحوا موضوع؟ كاش موضوع؟ هضر معاه، ما كاش موضوع. لا خلينا نديروا موضوع. لا نديروا موضوع. ابراهيم صاحبي، بوتين يحكم. اي نقسم لك بالله لا عينيه راهم حمرين. راه منرفي صاحبي، راه منرفي يا حمزة. طيب كيف صح وجهها هكا؟ اطلب السماح خويا، اطلب منه السماح دروك قدام الجميع خويا. بوتين والله ما نسمح له، والله ما نسمح له. ارجع ابراهيم، والله ما نسمح له. ابراهيم صاحبي في وجهي صاحبي. يا والله ما نسمح له بوتين. في وجهي بلي. يا والله ما نسمح له، يغسلني انا قدام الناس. والله ما نسمح له. دانيال خلي مسحت ال commentaire. ابراهيم نهضروا الصح، كلمة الصح تنقال خويا. انت ملي طلعت في ال live وانت تقول له هالحمار وهالحمار هالحمار هالحمار. على من؟ او على حمزة. انا كاع ما عرفتش، هو ولا يقول لي البغل ولا يقول لي شفرة الزرع. انا ما عايرتهش، انا وصلته ولا انا هضرت معاه ولا طيحني مع شكون، ولا طيح خوه انا ولا هو. ابراهيم شوف، هذا رمضان وعواشير كما يقول لك، انما المؤمنون اخوه. حلوا صفحة جديدة ونبداو نهضروا باش نتعاونوا كما هذاك هضرنا في ال privé، نديروا كما قلت لك ان شاء الله انا وسليم، انا مهودي البلاد في رحبه، هيا وان شاء الله باذن الله نديروا جمعية، ورانا مكلفين لك انت باش تدير رئيس الجمعية باذن الله. غادي نلموا دراهم وكاع دراهم، خليهم عندك تدبر راسك انت تصرف. وماذا بك حمزة هنا نتفاهموا ونتصالحوا. حمزة راه قابل باش تصالح ابراهيم؟ مش قابل. ابراهيم راك مقابل بات صالح حمزة؟ jamais. ضربوك حال هذا يهودي، هذا يهودي هذا. jamais jamais. انا غدوه كي نقول لك باللي عندي النفوذ يديروا تحريات معانا الجبده. oui اسود خويا. كاس زعاقه. اسود صاحبي. انا عندي اللعب غير zéro. والله العظيم الا جبتك باش نوري لك الخطرة الجاية باش نضحك ضحره تاع كلاب، باش مني من هكا من تسيب لاي ما تطيحش للناس. صح حمزة، هذا مسلم شي يهودي، انت قلت له يهودي، هذا مسلم يقول لا اله الا الله.